عاجل وبأمر من بن سلمان. السعودية تدير ظهرها للإمارات وتعزز علاقتها العسكرية مع قطر. وفاة الحارس الشخصي للملك عبدالله الفريق عبيد غثيث العنزي. فرصة ذهبية للسعودية لتنظيم كأس العالم عام 2030. قرار فتح المحلات وقت الصلاة يثير ضجة واسعة في السعودية. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار الخليجية لهذا اليوم. يرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وضغط إعجاب للفيديو لتحفيزنا. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. في خطوة لافتة وصادمة عززت السعودية علاقاتها العسكرية مع قطر في الوقت الذي يتصاعد فيه التوتر مع حليفتها الاستراتيجية الإمارات. وذكرت وزارة الدفاع القطرية أن خالد العطية وزير الدولة لشؤون الدفاع بحث أمس مع الأمير منصور بن خالد آل سعود سفير السعودية لدى قطر العلاقات العسكرية بين البلدين. وأضافت وزارة الدفاع القطرية في بيان لها أنه جرى خلال اللقاء أيضا بحث سبل العلاقات الثنائية بين الرياض والدوحة. وأعرب وزير الدفاع القطري عن أمنيته للسفير السعودي التوفيق في مهام عمله الجديدة سفيرا للمملكة في قطر بحسب البيان. كان أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد تسلم في يونيو حزيران الماضي نسخة من أوراق اعتماد السفير السعودي في الدوحة. ويأتي هذا في الوقت الذي تشهد فيه العلاقات بين السعودية والإمارات توترا، وذلك بعد سنوات من التعاون الاستراتيجي في عدد من الملفات أبرزها حرب اليمن ومقاطعة قطر. وذكرت صحيفة فاينانشال تايمز البريطانية أن الأيام القليلة الماضية شهدت تجدد الخلافات بين الرياض وأبو ظبي حول عدد من القضايا تشمل إنتاج النفط والتطبيع مع إسرائيل وطريقة التعامل مع فيروس كورونا المستجد ومواجهة السلالة المتحورة من الوباء المعروفة باسم دلتا سريعة الانتشار. وأضافت الصحيفة أن الاجتماع الأخير لمنظمة أوبك وحلفائها أوبك بلس الأسبوع الماضي انتهى إلى طريق مسدود، حيث تصر الإمارات على رفع خط الإنتاج الأساسي بمقدار 0.6 مليون برميل يوميا إلى 3.8 مليون برميل، بينما تؤيد السعودية وروسيا تمديد الاتفاق كما هو حتى ديسمبر كانون الأول 2022. ويذكر أن قمة العلا في السعودية في يناير كانون الثاني الماضي شهدت إعلان اتفاق المصالحة بين دولة قطر وكل من المملكة ومصر والإمارات والبحرين، والذي أنهى أزمة حادة اندلعت منتصف 2017 في منطقة الخليج. توفي الفريق عبيد غثيث العنزي نائب رئيس الحرس الملكي السعودي سابقا والحارس الشخصي للملك عبدالله بن عبد العزيز الجمعة. وأفادت وسائل إعلام سعودية بأن وفاة الفريق عبيد غثيث العنزي جاءت بعد معاناة طويلة مع المرض، حيث تعرض لوعكة صحية في يونيو حزيران الماضي دخل على إثرها المستشفى حتى وفاته المنية اليوم. عمل الفريق عبيد العنزي بالحرس الوطني بجوار الملك عبدالله لفترة امتدت 50 عام، ورافق الملك عبدالله منذ شبابه. شغل عبيد العنزي منصب نائب رئيس الحرس الملكي وقائد اللواء الخاص، ويعتبر من مؤسسي الحرس الوطني السعودي، وأسس الفرقة الخاصة ثم طورها للكتيبة الخاصة وتم تطويرها إلى اللواء الخاص. وكان الفريق عبيد العنزي مسؤولا عن حماية الملك وآمن القصور والمواكب والضيوف، فيما أحيل للتقاعد في 2012. أظهر تقرير أمريكي عالمي أن المملكة العربية السعودية تدرس التقدم بملف لاستضافة بطولة كأس العالم 2030 وسط منافسة شديدة بين عدد من الدول التي ترغب بتنظيم البطولة بشكل مشترك لتخفيف الأعباء المالية وتوزيعها. ويشجع الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا على تنظيم بطولة كأس العالم 2030 بملف مشترك بهدف تقليل الأعباء المالية في ظل زيادة عدد الدول المشاركة في البطولة بحسب صحيفة ذا أتلتيك الأمريكية. ويرجع سبب تشجيع الاتحاد الدولي على التنظيم المشترك للبطولة إلى أن عدد المنتخبات سيصل إلى 48 منتخب بدءا من بطولة 2026، مما يؤدي إلى زيادة في عدد المباريات. ووفقا للتقرير الأمريكي فإن شركة بوسطن للاستشارات الأمريكية قدمت اقتراحين للسعودية لتنظيم البطولة بشكل مشترك.
كان الاقتراح الأول هو أن تتقدم المملكة العربية السعودية بملف مشترك مع كل من مصر والمغرب، إلا أن العائق أمام هذا الاقتراح هو المغرب ومصر يحتاجان لإجراء تحسينات ضخمة في البنية التحتية، وظروف البلدين الاقتصادي قد لا تسمح بذلك. وبالنسبة لاقتراح شركة بوسطن الثاني فيتمثل بملف مشترك مع إيطاليا، وهو ما سيعطي الملف دفعة قوية أمام الاتحاد الدولي لكرة القدم بقبوله. وأشار التقرير أن العلاقة بين السعودية وإيطاليا صارت قوية خلال الفترة الأخيرة، خاصة بعد إقامة كأس السوبر الإيطالي في المملكة العربية السعودية، مما يرجح الاقتراح الثاني أمام السعودية. وقالت نيويورك تايمز: لكن ربما تكون الصعوبة الأكثر إلحاحًا لاستضافة كأس العالم إلى المملكة العربية السعودية هي صعوبة فنية، نظرًا لأن قطر ستستضيف أول بطولة كأس العالم للشرق الأوسط الشتاء المقبل، فإن أي عرض سعودي سيتطلب من الهيئة الحاكمة العالمية لكرة القدم الفيفا التي تدير البطولة تغيير سياستها الخاصة بتناوب القاري من أجل إعادة الحدث إلى المنطقة. سمحت السلطات السعودية وفق قرار رسمي باستمرار فتح المحلات ومزاولة الأنشطة التجارية والاقتصادية طوال ساعات العمل، بما في ذلك أوقات الصلوات، ما أثار حالة من الجدل في المملكة. وقال اتحاد الغرف السعودية إنه تفاديا لمظاهر الازدحام والتجمع والانتظار لوقت طويل، والعمل بالتدابير الوقائية من فيروس كورونا، وللحفاظ على صحة المتسوقين، نهب بأصحاب المحلات والأنشطة التجارية باستمرار فتح المحلات خلال أوقات الصلوات. وأضاف اتحاد الغرف السعودي المعني بالأنشطة التجارية في البلاد أن قراره جاء لتحسين تجربة التسويق وتنظيم العمل بما لا يتعارض مع أداء العاملين والمتسوقين والعملاء للصلوات. القرار أثار جدل على مواقع التواصل الاجتماعي، حيث تصدر وسم فتح المحلات وقت الصلاة موقع تويتر وسط تباين الآراء ما بين مؤيد ومعارض للفكرة. ورأى مغردون سعوديون أن قرار فتح المحلات وقت الصلاة لا يحترم التعاليم الإسلامية بشأن التجارة في أوقات العبادات، في حين اعتبره آخرون أنه صائب. المغرد السعودي زهراني قال في تغريدة تعليقا على القرار: تجارتك ومالك وبركتك بيد من ستغلق محلك لتقوم بواجبك تجاهه، فإن تركته الواجب لا تنتظر بركة بتجارتك، فحي على الفلاح، نداء من بيده كل شيء، ولو أمر الصلاة يؤجل لكان في وقت المعارك أولى، والسلام خير ختامه. فيما قال مغرد آخر: يريدون تقزيم شعائر الدين، لكن تذكر ما دمت على الحق فأنت أمة بأكملها، ولو كنت وحدك تمسك بدينك ولا تغتر بكثرة السالكين طرق الباطل. وعلق آخر: ما عنده مشكلة يقف في طوابير الحفلات ساعات طويلة، لكن المشكلة إذا أغلقت المحلات وقت الصلاة 20 دقيقة، هنا يبكي على الأوقات الضائعة والمصالح المعطلة. وفي ذات السياق أشاد آخرون بالقرار على اعتبار أنه ييسر على الناس وسط عدم التزام أصحاب المحال بمواقيت إغلاق المحال التجارية. وفي وقت سابق أثار وزير الشؤون الإسلامية السعودي عبد اللطيف آل الشيخ الجدل مجددا بدفاعه عن قرار خفض صوت مكبرات الصوت في المساجد. وقال آل الشيخ وفق مقطع فيديو إن هناك عائلات تشتكي من أن تزاحم أصوات المكبرات يبقي أطفالها مستيقظين. وأوضح آل الشيخ أن التغيرات ردا على شكاوى من العامة من الصوت شديد الارتفاع، ومنهم كبار في السن وآباء لم يستطع أطفالهم النوم بشكل متواصل. وأضاف: الذي عنده الرغبة في الصلاة لا ينتظر إلى أن يدخل الإمام ويكبر ويسمع صوته، المفروض أنه يسبق إلى المسجد، مضيفا أن هناك أيضا عدة قنوات تلفزيونية تبث الصلوات. 7. الوزارة لم تمنع واجبا أو مستحب، ولم تفرض محرم أو مكروه، والإقامة تكون لمن هم داخل المسجد وليس خارجه. وقال الوزير إن أعداء ينشرون بعض الانتقادات للسياسة من أجل التهييج، زاعما أن هناك من أعداء المملكة العربية السعودية من يريد إثارة الرأي العام، ومن يريد التشكيك في قرارات الدولة، ومن يريد تفكيك اللحمة الوطنية من خلال رسائلهم. وفي تعميم مفاجئ قالت وزارة الشؤون الإسلامية أن مستوى صوت المكبرات في المساجد يجب ألا يعلو عن ثلث درجة الجهاز، كما قصرت استخدام مكبرات الصوت الخارجية على رفع الأذان والإقامة.
يأتي التغيير في وقت يشهد إصلاحا أوسع نطاق لدور الدين في الحياة العامة في ظل قيادة ولي العهد الأمير محمد بن سلمان الحاكم الفعلي للمملكة، الذي خفف بعض القيود الاجتماعية الصارمة بينما لا يسمح بأي معارضة سياسية. ومن السابق لأوانه تحديد مدى تأثير هذا التوجيه الجديد في المملكة. وقال سكان الرياض إن الصوت في بعض المساجد وليس جميعها أصبح أهدأ على ما يبدو. وشغل مسجد واحد على الأقل مكبرات الصوت طوال مدة أداء الصلوات وبنفس شدة الصوت المعتادة وفق وكالة رويترز. انتهت نشرة اليوم، شكرا على المشاهدة ونلقاكم في النشرة المقبلة.